السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غندير لكم هذه، غنشارك معكم هاد الهبطه. هذه الهبطه سهلة وفيها 7 ديال الغرزات. ها هي الهبطه بالعقيق. دابا ان شاء الله غنبداو. بسم الله. نديرو الخيط ديما على جوج هكا، نضربو في الثوب ونعاودو. كما قلت غنديرو 7 ديال الغرزات. غنتمو غاديين بحال هكا غير بشوية. انا ما زرتش الفيديو باش يمكن لكم تشوفوا مزيان. نبقاو نزيرو شي شوية فاش نوصلو هنا، يعني باش ما تجيناش الغرزه مرخيه. مثلا الإبرة خصها تكون رقيقة بحال هكا. 1 2 3 4 5 6 7. ودابا غنديرو نضربو في الثوب كيف كتشوفوا هكا. هكا كنزيرو ونجيو نضربو في ديك الغرزه اللي كنا درنا بحال هكا. ونعاودو نضربو في الثوب ونجيو نخدمو حتى كنوصلوا للجهة اخرى. غنخدمهم ب7. هذه اخر وحده. نجيو عاوتاني نضربو في الثوب بحال هكا. ونزيدو عاود هانتوما، ونزيدو عاود نضربو في الثوب، يعني نديرو 2 ضرابي في الثوب بحال هكا. عاد نجيو هنا غنخليو الاولى والثانية ونضربو في الثالثة. ودابا غنديرو العقيقة. ونخليو واحد العوينة ونضربو في العين الثانية. بحال هكا، ونجيو عاوتاني نضربو في العين الاخيرة كاع. وهنايا انايا البنات خصكم تخليو شوية الخيط مرخي، يعني ما تزيروش، هذاك خصو ديما يبقى مرخي، ماشي بحال الاول اللي درنا. ونجيو نضرب عاوتاني في الثوب بحال هكا، ونجيو دابا نهزو داك الخيط بحال هكا، ونجيو عاوتاني نضربو في الثوب هكا. ودابا نديرو نحبكو، غنديرو 6 ديال الحبكات. يعني داك الخيط كنحبكوه كله. ومن بعد حيت نساليو الحبكة ديالنا غندخلو الابره في العقيقة بحال هكا، ونجيو جهة اخرى عاوتاني نحبكو على داك الخيط 6 ديال الحبكات هكا. كتجي في القفطان ولا جلابه ولا حتى التكشيطه، كتجي زويونه. غير خصنا سالينا دابا عاوتاني كنضربو في الثوب عاوتاني، سالينا 6 ديال الحبكات، ونديرو 2 ديال الطرابي كيف كتشوفوا بحال هكايا. اخر غادي نجيو هنا الاخر خير عوينه اللي درنا، اول عوينه اللي درنا عفوا، ونزيدو عاوتاني الاخر عوينه اللي درنا في الجهة عاوتاني الاولى بحال هكا. نزيرو شي شوية ونجيو عاوتاني لاخر عوينه نضربوها نخدموها. وديما هاد الخيط كيخصنا نخليوه بحال هكا، يعني ما كنزيروش. وعاوتاني نضربو في الثوب ونجيو نخدمو هذاك الخيط بحال هكا، نجمعوه ونخدمو عاوتاني نضربوه في الثوب وعاوتاني نحبكو، يعني 6 عاوتاني ديال الحبكات بحال هكايا. وكنجيو هنا شنو كنديرو هنا، كنخدمو هذيك هكا، هذيك العوينة اللي كنا درنا اخر عوينه كنخدموها، وكنعاودو نخدمو الثانية بحال هكا، وكنخدمو عاوتاني كنبداو الحبيك، كنخدمو الحبيك بحال هكا. عاوتاني كنديرو 6 كما قلت. المهم كنديروها حتى في التكشيطه، وفاش تجيو تبغيو تبديوها بحال هكا، يعني غتبدوها من الفوق من الجهة ديال العنق، كتخليو 5 سنتيم ديال، الا بغينا نديروها على القفطان كنخليو على القفطان ولا على التكشيطه كنخليو 5 سنتيم، الا بغينا نديروها لهذا الجلابه كنخليو 7 وهكا كتجينا مزيانه. هانتوما فين وصلنا. ودابا غنديرو عقيقة عاوتاني الثانية بحال هكايا، ونخدموا العوينة. المهم هذه هي الخدمة، يعني هكا كنتمو غاديين بحال هكايا حتى كنخدموا الهبطه ديالنا كلها حتى كنساليوها. هذاك ديما كنخليوه شويه. هانتوما كنتمنى يكون الفيديو عجبكم، وشكرا بزاف على المتابعه. ما تنسونيش ب like واشتراك، وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله.